هذا الفيديو ان شاء الله غنشوف الحل ديال مشكل ثقل الويندوز 10 اللي كيعاني منه هادي. اولا كندخلو التاسك ماناجر، هنايا انا عندي ديزاكتيفي هاد المشكل. ثم تبان لكم في حالة الشكل هادي 99% هذا هو المشكل. كندخلو للسيرش، غنكتبو سيرفيس من بعد open comme administrateur. Après خرجنا الواجهة في حالة الشكل هادي. غنبحثو على ويندوز سيرش. كاين هنا بزاف ديال الخدمات، لكن حنايا نبحثو على ويندوز سيرش. ها هي كنكليكيو عليها وكنكليكيو على ستوب. هادشي كتكون اوتوماتيك، حنايا كنرجعوها مانيوال. غنعاودو ندخلو نكليكيو على بروبريتي، غنشوفوها هنا اوتوماتيك، غنبدلوها مانيوال. بطبيعة الحال غنكليكيو على ابلاي، من بعد اوكي، ونخرجو وغنمشيو نعملو ريستار الجهاز ديالنا. غادي نرجعو للسيستم بعد ما عملنالو ريستار. نعاودو ندخلو للتاسك ماناجر، دخلنا للتاسك ماناجر. غنشوفو دابا ديسك هنا، ديسك 0، يعني يقدر يطلع يهبط ولكن ما يبقاش فيكس في 100%. يعني كنرجع شفتو كيما شفتو هنايا كيتغير النسبة المئوية، مبقاتش اوتوماتيك، رجعت مانيوال. ان شاء الله يكون هذا هو حل المشكل. شكرا.